السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. البنات، غادي نكمل معكم الزواق، غندير معكم الزواق اليوم ديال الكورميطه والحصيره اللي خدمت معكم من قبل. غادي ندير معكم هذا الزواق هذا كيف ما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل. غادي نبدا معكم هنايا. بسم الله. اول حاجة غادي نديروها، غادي نحسبوا من هنا. كنتمنى يكون واضح لكم الفيديو. غادي نحسبوا من هاد العوينة هادي 1 2 3 4 5. هذا الا كنتو الطرز بغيتو ديروا فيه 5، 5 هنا ياك، وغادي نحسبوا 5 هكا 1 2 3 4 5 ياك، وغادي نزيدو نهبطو ب5 وحده اخرى 1 2 3 4 5. فهمتوني؟ دابا غادي نثبت معكم الخيط، بسم الله. غادي من هاد العوينة اللي حسبنا فيها هي اللي غادي نخرجوا منها. بسم الله. دابا غادي نطلع بهذوك ال5 اللي هبطت بيهم 1 2 3 4 5. بسم الله. كنهبطوا هكا، كنخرجوا في العوينة اللي حداها. غادي نضربوا هنا، كنطلعوا وهنا كنزيدوا نطلعوا. دابا غادي نضربوا في هاد العوينة اللي هنا فوق من هادي. كنتمنى يكون الشرح ديالي يكون واضح لكم. وغادي نضرب في اللي لتحت هنا، غنضرب دابا الفوق. غادي نخرج دابا من هنا. هي راها سهلة، خصها شوية ديال التركيز باش تجي مقاده. دابا غادي نرجعوا للصف الاخر، نضربوا في هاد العوينة هادي. دابا غادي نحسبوا 5، هانتوما 1 2 3 4 5. 5 en face مع هاد العوينة هادي اللي مضروبة فيها الدقة الاولى، en face مع حداها هي هادي. غنضرب في العوينة اللي لتحت. كنتمنى يكون واضح لكم الفيديو. نضرب دابا في اللي الفوق. دابا غادي نحسبوا شحال درنا، ها دقه، ها 2، ها 3، 4، 5. درنا 5. دابا غادي ننقزو هاد العوينة هادي، ها هي اللي خرجت منها البرعه، غادي ننقزوها وغادي نضربو في اللي. غادي نقزو هاد العوينة هادي وغادي نحسبو من العوينة اللي تحت منها 5. 1 2 3 4 5، يعني غنخرجوا من هنا. دابا غادي نرجعوا مع هاد 5. 1 2 3 4 5. كنتمنى تكونوا فهمتوني. وغادي ندير نفس الخدمة اللي درت في الاول. دابا كملت الجهة الاولى، غادي نطلع مع الجهة الثانية. كنضرب في هادي كنطلع لهاد النقطة هادي اللي فيها الدقة الاخرى، هاد النقطة كنجي في اللي حداها. واحد جوج ثلاثة أربعة، درت 5. دابا غادي ننقز هاد العوينة، ها هي هادي اللي كتكون تحت من السهم، غادي ننقزها وغادي نحسب 5. 1 2 3 4 5. غادي نخرج البرة ونرجع مع هاد 5. 1 2 3 4 5. كتبقى لينا واحد العوينة هنا ما كنضربوش فيها، كنخليوها خاوية espace. كنطلع كيف العادة كيف ما درت في الاولين. كنديرو 5 ديال الصفوفه، كنضربو 5 العوينات. 1 2 3 4، هذه هي 5. كنتمنى يكون الفيديو واضح لكم. دابا في الصف الثاني، يعني من فما بغيتو، يا اما تطلعوا من هنا يا اما تطلعوا من هنا، بحال بحال. كنجيو لهاد العوينة، نتمنى يكون واضح لكم البنات. نحسبوا 1 2 3 4، باقي خاصني واحد الخط، واحد الشرطة. صافي. دابا كملت 3 الاولين اللي بحال هكا، ها هما 3 الاولين. دابا غادي ندير معكم هاد الاخرين، درت هادو، دابا غادي ندير معكم هادو كيف ما كتشوفوا. بسم الله. دابا غادي في بلاصة هنا نقزنا وحده، ما بيناتهم نقزنا وحده. دابا غادي نقزو جوج، غادي نقز. الاولى ونقز الثانية، ياك؟ وغادي نضرب في اللي تحت منها، حيت الاسهم غادي يجوا صادين في جهة هادو. فهمتوني كيفاش؟ غادي نقز جوج والثالثة غادي نخرج منها البرة بحال هكا. غادي ندور المرمى الفوق باش يجوني الاسهم كيف انا بغيت، وغادي نحسب 5، 1 2 3 4 5. دابا غادي نضرب هنا، هادو صادين لهنا وهادو غيجوا صادين الفوق، يعني كنضرب هنا ونضرب في هادي اللي حداها. دابا غادي نضرب في هاد الفوقينيه، يعني في هادي. كنتمنى تكونوا فهمتوني. واحد جوج ثلاثة أربعة، هذه هي الخامسة، راها ساهلة فيهاش حتى شي صعوبة. دائما هاد الضربة الأولى غادي نجي حداها هنا، نتمنى ما نكونش طولت عليكم. غنحسب 1 2 3 4، باقي خاصني وحده. بحال هكا. دابا غادي ننقز وحده، نقز واحد العوينة هنا، ها هي فين كتكون. نقز هاد العوينة اللي خرجت منها البرة وغنضرب في اللي فوق منها. كيف ما كتشوفوا نقز هاد العوينة هادي وكنضرب في اللي فوق منها، وكنحسب 5 ديال العوينات، وحده فوق وحده، 5 العوينات من هذه اللي خرجت منها الخيط. 1 2 3 4 5، يعني هنا فين غادي نضرب البرة وغادي نخدم كيف العادة. كنديرو 5، دائما 5 باش يجيني الحساب هو هذاك. 1 2 3 4 5. غنكمل 1 2 3 4 5. 1 2 3 4، خصني نزيد وحده. كيف ما كتشوفوا دابا البنات سالا ليا الخيط، غادي نخرجوه لتحت ونعقدوه ونعاود نركب خيط واحد اخر ونرجع معكم. انا دابا رجعت معكم البنات، درت خيط واحد اخر، تقدروا تعقدوه بحال هكا، تقدروا تعقدوا الخيط بحال هكا. ودابا غادي ننقزوا وحده هاد العوينة اللي قلت لكم، غتنقزوا هاد العوينة اللي في الوسط اللي en face مع هاد الدقة، غتنقزوا هاد العوينة وغتضربوا في اللي فوق منها، وغادي نحسبوا 5، 1 2 3 4 5. نضربوا في العوينة. دائما كنتبعوا هذا الصف، وفي الفوق كنتبعوا هذا الصف حتى كنعمروا 5 ديال العوينات. كنتمنى تكونوا فهمتوني، وإلا عجبكم الفيديو تابوناو معايا باش يوصلكم كل جديد. كنبقاو تابعين الصف اللي قلت لكم حتى كنديروا 5 ديال الشريطات، 5 ديال الدقات. دابا 1 2 3 4 5. دابا غادي نطلع مع الجهة الاخرى. واحد 2 3 4 5. انا كنحسب هكا، نتوما تقدروا تحسبوا بلا ما تحسبوا هادو كاملين، كتجيو غير في هاد الدقة الاولى هادي اللي ضربنا في هادي وكتضربوا في اللي حداها. نتمنى يكون واضح لكم، يعني في هاد الدقة كنضربوا في اللي حداها. ما تزيروش بزاف باش ما يتجمعش لكم الثوب من الجناب. خلوا الخيط يبقى على راحته بحال هكا، غير ما يكونش طالع. غادي نزيد وحده. صافي دابا كيف ما كتشوفوا البنات كملت معاكم. كيف ما كتشوفوا كيفاش جات، كتجي بحال هكا، كتجي صراحة زوينة، اللون في اللون. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتابوناو معايا باش يوصلكم كل جديد اللي كنلوح. مع السلامة.